اللهم صل وسلم وبارك على خير خلق الله محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذه طاولتنا للنهار الثالث من شهر رمضان إن شاء الله. الحمد لله على النعمة. نجيو نطيبو الفطور تاعنا. أنا كانت عندي شوربة، راح ندير deuxième plat. هنا deuxième plat كنت درت مرقة تاع زيتون و champignons، accompagné تها ب roulé تاع viande تاع poulet haché، توبلتو bien بالكاري وتوابل الدجاج و jambon وشوية زبدة وموطارد، وجيت فتحته في papier cuisson ونحشيه بالفرماج اللي يكون متوفر عندك. انا كان عندي شرائح وكان عندي نابولي وكانت عندي fromage fondu، درتهم كامل ن rouler ه لهنايا في papier cuisson، ومن بعد نزيد ن rouler ه في ال papier film bien باش نزيرو. نبداو بال papier cuisson خاطر اكيد هو كيما نقولوا اكثر غذائي اكثر. ومن بعد نجيو هنايا كاخر مرحلة نغلفوه بال papier aluminium باش يشد السخانه ونطيبوه. انا طيبته على البخار في الكسكاس مدة 45 دقيقة. درت تليفون 45 دقيقة وجبدته. لهنا جيت باش نحضر نوع من السلطة، نزرودية وكاشير و maïs، ولميتهم بشوية تاع fromage fondu. كان طابت المرق تاعي تاع الزيتون. لهنايا جيت باش نحمر الدجاج في طرف تاع زبدة. كي تحمر الدجاج تاعي في طرف الزبدة هذاك، في نفس هذيك الزبدة اللي بقات حمرت ال champignons تاعي مع شوية تاع معدنوس ودبشه. ومن بعد جبت المرق تاعي بعد ما كان برد لي، صفيتو المرق هذاك، درت فيه شوية fromage fondu وكريمه طازجه وفرماج نابولي، وعاودت رجعته مع الخضرة فوق النار باش تعقد لي شوية، يجي بزاف بنين. ومن بعد سيداتي كي نخلصو كلش نروح نغسلو الماعن. bien sûr غسلت الماعن اللي كانوا كاينين. هذه la farce اللي قلت لكم عليها كنت راح نديرها في مقارون تاع les coquillages، تجي بزاف مليحة. après ما لقيتش، جبت les quiches نتاوعي كانوا في ال frigérateur وعمرتهم بهذيك la farce. من بعد هنا جيت درت salade de fruits bien sûr للسهره مع شوية تاع معسلات وشوية تاع les tartelettes كنا شريناهم. للامانة ما طيبتش. Voilà، هذه هي salade de fruits تاعي. درت شوية من كامل les fruits اللي كانوا عندي. ومن بعد رحت جبت طرف تاع زبدة وجيت باش نحمر فيه ال roulé تاعي اللي كان برد لي تماما. خلوه يبرد البنات باش يشد روحو باش تقدروا تحمروه. بعد ما تحمروه خلوه ثاني كي يبرد تماما باش تجيو تقطعوه. Voilà، انا قطعته لهنايا، شوفوا كيف جاني بزاف هايل، جاو باينين طبقات الفرماج، وجا اهم حاجة جا بزاف طري وماهوش شايح، جا طري ومشمخ ماهوش شايح، بزاف هايل. ان شاء الله ديروا هاد الوصفة تجيكم بزاف مليحة. ومن بعد رحت وجدت واش كتب ربي، ان شاء الله صدقه مقبولة. وهذا هو الطبق تاعنا، deuxième plat، les sauces زيتون و champignons بالفرماج مع roulé تاع سلق، pardon roulé تاع poulet haché بالفرماج، جا بزاف بنين. ومن بعد كي قرب وقت تاع الفطور bien sûr رحت باش نقلي البوراك تاعي. هادو هما اللي قلت لكم شريتهم للسهره، حاجة خفيفة برك parce que vraiment ما ناكلوش. La preuve اليوم انا quatrième jour راهو قعدوا. Voilà، هذه الطابله تاعنا لليوم الثالث من شهر رمضان المبارك، بالصحة والهنا ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي نكملوه بالخير وبالصحه. Bye bye.